السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بحضراتكم في عرفة البرفانات مع وليد أنور. يا أهلا. القصة اللي معانا النهاردة هي الاختيار المثالي للرجال. ليه؟ عشان البرفيوم ده بيعجبها أوي، بيعجبها جدا. اسمع الكلام، مش برفيوم بس، ده شخصية. أنت لو قاعد في مكان ومشيت من المكان ده شخصيتك مش هتمشي، هتفضل قاعدة. البرفيوم ده ليه لمسة من الفخامة. هو عطر بيجمع بين النفحات الشرقية والزهرية والخشبية. ثباته عالي وبيقعد فترة طويلة جدا، روحانه قوي. البرفيوم ده بيستخدم في جميع المناسبات، رسمية أو غير رسمية. هو عارف بلاك أوركيد من توم فورد، صدر عام 2006. النوتة بتاعته كتير جدا جدا، هنقول حاجات منها. المقدمة بتاعته العليا هي عبارة عن ياسمين وجردانية وليمون ويوسفي وكشمش أسود وبرغموت. الملاحظات الوسطى بتاعت البرفيوم: عندنا توابل، فواكه، مجموعة توابل، مجموعة فواكه، وعندنا زهرة اللوتس وزهرة الأوركيد. زهرة الأوركيد دي السودا بتاعتها اللي هي البلاك، أنا أسمع أو معلومة عندي إنها بتطلع كل 20 سنة مرة. عارفين يعني إيه يعني البرفيوم ده نادر جدا وجميل جدا. القاعدة بتاعت البرفيوم ده هو الباتشولي ونجيل الهند وخشب الصندل والمسك، مسك ابيض طبعا، البخور، الفانيليا، شوكولاته مكسيكي. كده الجزء الاول انتهى. ما تنساش الاشتراك في القناه واللايك والشير وخمسه وراجع. اهلا وسهلا بحضراتكم مره ثانيه في عرفة البرفانات مع وليد انور. يا اهلا. التركيبه بتاعت البلاك اوركيد شركه واحده بس هي اللي تجيبها في النوع ده، هي شركه جيفودان. وخلي بالك لما انا اقول لك هاكد على شركه واحده يبقى مفيش غير الشركه دي، فانا ما بجيبش حاجه ثانيه. جيفودان علامه مميزه في هذا البرفيوم. طبعا معانا بقى المكونات بتاعتنا والتركيز بتاعنا اللي انت عارفه، ومره مليون اقول لك خش على الفيديو الثاني في كل حاجه تعرفها، واتكل على الله وربنا ييسر الامور. ادردش مع يعني عايز ادردش مع التاجر شويه. انت دلوقتي يعني ما تستهونش باي معلومه بتجيلك، اي معلومه تسمعها، اي حد يقول لك اي حاجه، يعني استخدم طريقه العصف الذهني، اللي هي اي كلام بيتقال عادي اقول اسمعه وافكر فيه بعد كده، واللي ما يعجبنيش بطلعه بره. من ضمن الحاجات اللي افتكرتها يعني وحاجه اقولها، كان في صديق ليا وجاء قال لي يا استاذ انت جربت فلان الفلاني بتاع الجمله؟ قلت له لا. قال لي ليه؟ ده جامد قوي. فانا الكلام اصلا الراجل ده 15 سنه كنت بعدي قدام منه رايح جاي، بس عمري ما فكرت ادخله، لان المكان اللي هو فيه مكان يعني مش حاسه ان هو ممكن يعمل حاجه. المهم قلت اجرب ودخلت. والله دخلت يا جماعه، اشتريت منه مره في الثانيه بارقام. فبقيت لوحدي كده بقول الله يبارك لك يا عنجيل. صديقي ده اسمه احمد العنجيل يعني، فبقول له الله يبارك لك يا عنجيل. ففعلا خد المعلومه واثبت صحتها بعد كده او اثبت فشلها، بس ما تستهونش باي معلومه بتقلق، وجرب، وياما هتجرب وياما هتلاقي وياما هتكتشف حاجات جديده. وشكرا لحسن استماعكم، وما تنساش الاشتراك في القناه واللايك والشير، والى ان نلتقي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.